أمي اتجوزت أسوأ راجل على وجه الأرض زي ما أنا مسمياه، وعشت معاه حياة عاملة زي الجحيم، وكنت مستنية اليوم اللي هيجي بفارغ الصبر عشان أخرج من البيت ده بأي طريقة، شغل أو جواز أو حتى هجرة. المهم إني أخرج من البيت بأي طريقة كانت. ويوم ما اتخرجت من كلية الآداب كان يعتبر يوم العيد بتاعي، وقررت أنزل أقدم في كل مكان ممكن أشتغل فيه. واتصدمت في الواقع صدمة عمري لما فضلت 6 شهور بدور على شغل ومفيش أي مكان راضي يقبلني، لحد ما في النهاية حد جاب لي شغل في مطبعة، هقعد على الكمبيوتر وأدي أوامر للطبعة عشان تطبع حاجات معينة. ورحت فعلا. بالنسبة لي أي شغلانة هتكون جنة بعيدا عن الحياة اللي أنا عايشة فيها. وفعلا رحت وتعرفت على الناس الموجودين، وكنت هشتغل وسط 2 شباب، ومع الأيام شفت يعني إيه الحاجة وعكسها فعلا. فريد الشاب الشبيه بجوز أمي اللي بيحاول معايا بكل الطرق القذرة عشان يقرب مني، وسليم الشاب المحترم اللي عامل زي الملاك، الشاب اللي زي ما بيقولوا مفيش فيه غلطة، اللي خلاني أحلم ليل نهار إنه ممكن يجي يتجوزني في يوم من الأيام. شاب وسيم متدين ما بيضيعش فرض، وعرفت كمان إنه من عيلة ميسورة وعنده شقته وبيدور على بنت الحلال، وكمان يعتبر شريك في المطبعة مش مجرد عامل. وحاولت بكل الطرق الممكنة معاه، ومع ذلك ما كانش مديني ادنى اهتمام. وعرفت بعدها إنه شايفني بنت مش كويسة، واحدة صوتها عالي قوي بتهزر مع كل الناس حتى زباين المطبعة، وما تنفعش تبقى زوجة. وحتى فريد ما كانش شايفني زوجة، كان عايزني لغرض أسوأ من كده بمراحل. وفضلت على الحال ده وقت طويل قوي، لحد ما جت رغدة، بنت مختمرة وصوتها هادي جدا، ما بتتكلمش غير نادرا وما بتعملش حاجة غير شغلها، وكلها أيام. وعرفت إنها هتاخد مني أكتر حاجة تمنيتها في حياتي. سليم بقى بيبصلها كل شوية نظرات إعجاب شديدة، ومن جوايا كنت بتمنى إن كل ده ما يكونش حقيقي، لحد ما حصلت الكارثة لما راح اتقدم لها وخطبها. وحتى معرفتش غير بالصدفة، محدش منهم حتى عزمني ولا قال لي، رغم إننا زملاء. وولعت نار في قلبي ما كانتش هتطفي أبدا ولو نزلنا عليها مية الدنيا كلها. قربت من رغدة أكتر، وبقيت بتكلم معاها وبحاول أتدخل في التفاصيل، وفعلا وثقت فيا وبقيت بتتكلم معايا عن سليم كتير قوي، لحد ما قالت الكلمة اللي دبحتني بيها. قالت لي إن سليم مفيش فيه غلطة واحدة. فضلت الكلمة دي كابوس بالنسبة لي، وكأنها سكينة بتقطع فيا ليل نهار، ما بقتش بعرف أنام بسببها. وفي لحظة جنون قررت أخلي فيه غلطة، وغلطة كبيرة كمان. واللي هيساعدني في الموضوع ده فريد. رحت له واتنزلت كتير عشان أقرب منه، وهو كان خبيث وعارف إني بحب سليم. ومع الكلام ولما عرفت إنه عاوزني بأي طريقة بس في الحرام، وعدته إني هعمل كده بس بشرط واحد، يساعدني أبوظ حياة رغدة. عايزين نخلي سليم فيه غلطة، وغلطة كبيرة كمان. قلت له عايزين قصاصة الورق تنزل على صوابعه تقطعها. وفضل يفكر ووعدني إنه هينفذ ده بكرة فعلا. وفضلت طول اليوم على أعصابي، بس ما نفذش ولا عمل حاجة. ولما كلمته بعصبية قال لي إن ملوش دعوة، هو ممكن يعرفني أعمل ده إزاي، إنما ما يعملش بنفسه. ومن حقدي وراري قررت أسمع منه. عرفني إزاي أبوظ المكنة، وإزاي أول ما يمد إيده يصلحها أو يشيل الورق المحشور أشغلها فالمقص ينزل على إيده يقطعها. وفعلا عرفت كل حاجة. وتاني يوم بعد الظهر لفيت من ورا المكنة ووقفتها، وبدأ سليم يمد إيده يشوف إن كان في ورق محشور. وقتها فريد غمز لي وشغلها تاني، ونزل المقص قطع له 3 صوابع. وشفت الدم وسمعت صرخاته. تملكت أعصابي بالعافية واستخبيت، واتجمع الناس وشالوه وجريوا بيه على المستشفى. وفضلت طول اليوم وشي أصفر وبترعش، بس من جوايا كنت فرحانة. خلاص أخيرا خليت فيه غلطة، وغلطة كبيرة كمان، عشان رغدة تسيبه. بس اللي حصل كان جنوني. صاحب المطبعة خصص له مبلغ ضخم، ركبوا له إلي صوابع صناعية وقعدوه على الكمبيوتر يشتغل، وأنا اللي وقفت مكانه على المقص. ورغدة اتمسكت بيه أكتر من الأول، وكمان حددوا ميعاد الفرح، وكأن اللي عملته ده كان أذى ليا أنا بس. وفوجئت بفريد بيكلمني وعايزني أنفذ وعدي. شتمته من غضبي وقلت له إنه ما ساعدنيش ومش هيلمسني،
عشان أتفاجئ بفيديو متصور ليا وأنا بعطل المكنة، واتقال لي نصا إنه عارف إني مش هوفي بوعدي، ولو ما نفذتش هيفضحني، وكله بالدليل. وعرفت إني وقعت في فخ مش هقدر أخرج منه، واتأكدت إنه هيستغلني يوميا. عشان كده قررت أطلع غضبي كله، بس مش لسليم ورغدة، لأ، لفريد. جبت سم فيران تقيل لما كلمني عشان نتقابل في شقة إيجار، وقررت أتخلص منه. رحت الشقة متخفية، استحالة حد يعرفني أصلا أو يشك فيا، وموبايله هاخده منه بعد ما أقتله. وفعلا اشترينا أكل واتقابلنا، وحطيت له من السم ده، وراقبته وهو بيتلوى من الوجع. شفت الموت في نظراته، وبصيت له بابتسامة كبيرة قوي. بس المرعب إني ما لقيتش تليفونه. فضلت أضرب فيه وهو بيموت عشان يقول لي شايله فين، لدرجة إني عورته. كل ده وهو بيحتضر وما بينطقش. قلبت الشقة على تليفونه ما لقيتوش، وخوفا من إني أتكشف خرجت من المكان كله وهربت. ولما اكتشفوا الجريمة وحققوا مع صاحب الشقة الإيجار، أول حاجة قالها إنه كان راهن الإيجار بتليفون المقتول. ولما فتشوا التليفون لقوا رقمي آخر رقم متصل بيه. ولما هددوني في الاسم إنهم هيجيبوا المكالمة ويسمعوها، اعترفت بكل حاجة. أنا اللي قطعت صوابع سليم، وأنا اللي قتلت فريد. أنا الشيطانة اللي عشان عانت وهي صغيرة قررت تاخد كل حاجة من الدنيا بالعافية وبالقسوة. وعرفت واتأكدت إن القاسي بيتعاقب أشد 1000 مرة من الطيب الغلبان، وإن ربنا بينصر المسكين والضعيف على القاسي ولو بعد حين. والرسول صلى الله عليه وسلم قال: إياكم ودعوة المظلوم، فإنها ليس بينها وبين الله حجاب.